السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم عندي في القناة مرة اخرى، يوم جديد، فيديو جديد. فكنتمنى تستافدوا معايا، وكنتمنى يعني السيدات في البيوت ديالهم اللي مهتمين بهذا الشيء اللي غادي نحط اليوم في هذا الفيديو يستافدوا معايا ولو شويه. وانا متاكدة بان كاينه الاستفاده، كاينه الاستفادة باذن الله، لانني اخطاء درتها اللي ما بغيتكمش ديروها، والحوايج اللي صدقات لي وكنتمنى منكم ديروها، surtout بالنسبة للطبقة اللي يعني بحالي الحمد لله ما عندناش وما خصناش. يعني هادشي اللي غادي ن partager معكم راه مهم مهم، كيف من المنظور اللي انا شفتو منه. يعني كون انا لقيت شي وحده اللي تحط لي هاد la vidéo من قبل، كنت صراحة غادي نستافد منه بزاف، وكنت ما نوقعش في بعض الاخطاء اللي انا وقعت فيها. فكنتمنى تبقاو معايا، غنعطيكم les détails ديال les détails ان شاء الله باذن الله، الاماكن اللي خديت منها، الاثمنه، كلشي كلشي كلشي، اي حاجة غنلقاها بانها غتفيدكم غادي نحطها لكم. وانا هاد la vidéo راه ما وجدت ليه ما حتى شي حاجه، جيت صورته هكا يعني عشوائيا، جيت وحطيته يعني داكشي كيف ما هو، حتى من دار حتى لدرجة انني ما جمعت والو، داكشي كيف ما كان مجموع عندي خليته، يعني ما درتش شي حاجه من غير انني طرفت المخاد فقط، لانه كيجلسوا هنا يعني كيتفرجوا، طرفت المخاد فقط، يعني ما درت حتى شي حاجة اخرى. هكا كان الصالون يعني عندي. اذا بقاو معايا باش تستافدوا معايا، وانا راه كنصور لكم الطبلة. الطبلة البنات غادي تشوفوا هاد، المهم غادي نعطيكم les détails، غادي تشوفوا هاد la carte، انا راني نسيتها صراحه، جيت كنصور دابا باش تعرفوا بانني ما هادي carte visite ديال الصديقة ديالي، من اعز الصديقات ديالي زينب، صراحة اللي كتخرج من يديها السمن والعسل، صراحة تبارك الله عليها ما شاء الله. هذا ماشي اشهار ليها ولا شي حاجة البنات، يعني انا غير لقيت بطاقة وبغيت نقولها لكم صافي. المهم هذه كدير، هاد الاخت كدير الحلويات والمملحات، الصراحة شي حاجة اللي نقيه، شي حاجة اللي كتاخديها وانتي عارفه باللي هذاك الشيء اللي خديتيه هو اللي كاين تما. انا صاحبتي الروح للروح، ومع ذلك شحال مرة كناخذ من عندها les commandes ملي كنكون هكا محتاجه. وهذا انا كانت جات عندي وعطاتني هاد ال carte visite وخليتها هنا. بالمناسبة البنات انا كنهدي هاد الوريضه لكاع الامهات والسيدات اللي كيشاهدوني دابا، صراحة ما كرهتش كلكم اللي غتشاهدوني ندوز عليكم وحده وحده ونهديكم الورد، تستاهلوا كل خير لكل ام سيده محترمه في البيت ديالها. اذا نبداو على بركة الله la vidéo ديالنا، فبقاو معايا. انت البنات هذه هي الدخلة، كنتمنى يكون التصوير زوين. المهم هذه هي الدخلة، عندي هنايا التلفازه، عندي هذاك الديكور اللي هي في هذاك الحيط. صراحة كنت باغا ثلاثة نديرهم هكا يجيو هكا متابعين، ولكن ملي مشيت رجعت باش ناخذ جوج الاخرين، ملي صدق لي هذا عجبني مشيت باش ناخذ الاخرين، ما لقيتهمش، لقيت ما بقاوش صراحة، ما عرفتش علاش ما بقاوش. ومع العلم ان ديكور زويون، انا كيعجبني هادشي، كيعجبني بزاف، يعني هذا هو ال décoration اللي كتعجبني في الدار. المهم هذاك البنات ما عرفتش انا الثمن ديالو بالضبط، ولكن السيد انا اللي خديت من عنده هذا خديته ب 40 درهم. هذاك الديكور خديته ب 40 درهم، فيه مراية الوسط وفيه هذاك الشيء ديال l'artisanat من الجناب. وهذا مهم انا بان لي رخيص، بان لي رخيص. واش السيد ما عرفتش كيفاش تباعو ب 40 درهم، المهم ما عرفتش واش هذاك هو الثمن ديالو ولا انا، المهم قال لي 40 درهم عطيناه 40 درهم. المهم البنات، المهم هاد الجهة هادي هذاك الديكور الا قلبت وما لقيتش جوج وحدين اخرين راني غنحيدو من تما وغنجيبو البنات نحطو هنايا. وعطوني الاراء ديالكم، بطبيعة الحال انا راه نستافد من الاراء ديالكم، يعني تبارك الله العيالات راه ذواقات وما عندي ما نقول. المهم عاونوني. انا بغيت نحطو هنا باش نسد هاد العيب ديال هاد المكانة ديال الضو. المهم غنحطو هنا، غير بغيت ناخذ شي ديكور تما، عاد غادي ندير هنا. الله اكبر، غادي نحبس لان الاذان، نكمل الاذان ونجي نرجع لكم. انا رجعت لكم البنات. المهم الاذان راه كمل، قلنا الدعاء وغنكمل ان شاء الله la vidéo باش نمشيو نصليو ان شاء الله باذن الله. المهم البنات، هذه هي هاد الواجهة هذه، عندي فيها تلفازه وعندي فيها هذا خصني نسد. يعني اصلا كتعرفوا الديور ديال السكن الاقتصادي كيكونوا صغار ضيقين، ولكن الحمد لله قادين الغرض، الحمد لله مستورين فيهم، اللهم لك الحمد. اللهم هكا ولا ديور الكرا صراحة الحمد لله. بالنسبة لهاد البلاصة هادي البنات، في ظل هاد الظروف اللي تنعيشوها ديال ازمة كورونا، الله يرفع عنا البلاء، كان النجار صراحة غادي يجيب ليا هنا، كنت غادي ندير des étagères هنايا، ساعة ملي وقع هذا المشكل هذا صافي ما بقاش جاب، صافي حبس اصلا هو الخدمه. المهم هنايا البنات انا غادي ندير واحد l'étagère هنايا، قلت له دابا dépanner ني غير واحد l'étagère نحط فيها الروتور ديال الويفي ونحط فيها. انت بالنسبة انت شوفوا الروتور فين حطاه انا، شوفوا البنات فين حطاه، حطاه هنايا. يعني محنة صراحة هنا. المهم ما كيتوشا ما شي حاجه، ولكن ما عجبنيش. يعني كنتسنى غير l'étagère باش نديرو. باقي البنات غادي ن partager معكم تجربتي مع هاد الروتور ديال الويفي ومع وديال الاتصالات. المهم باقي ان شاء الله غن partager معكم حتى هاد المعلومات. المهم هنا غيجيب لي واحد l'étagère هنا اللي غادي تكون كبيرة هنايا. انا من بعد غادي نكملها bibliothèque، غنكملها خزانه اللي غادي تجيني على شكل هاد البودره، على قد هاد البودره هادي. غيقسمها ليا وغادي يدير لي العود من اللور وهذا. بالنسبة للصباغه، هنا درنا صباغه اللي حرشه، هانتوما كي كتشوفوا، صباغه ما عرفتش سميتها، ولكن هاد الصباغه المهم صباره، كتحكيها ب les produits وكلشي، ما كتقشر ما شي حاجه، ما تيوقع ليها والو. المهم هي هذه، قرب ليكم، ديال الزيت. المهم كتمسح دغيا، واخا حرشه شي شويه، يعني خصك ضروري تحكي بالشيته. صافي، بالنسبة لل couloir، انا كيف كتشوفوا راني مغلفه الدار كاملة بالموكيت، كاملة كاملة يا البنات. ما كتدخل عندي حتى شي صنداله للدار، حتى شي صباط للدار، بكل صراحة نهائيا. يعني بالنسبة لهاد الاحتياطات ديال الازمه ديال الوباء اللي منتشر، انا الصبابط ما تيدخلوش عندي نهائيا. راه كنشد، صورت لكم الدخلة ديال الدار، راه عندنا بلاكار تما انا والسيدة جارتي، صافي تما كنحطوا صبيبطاتنا، ما تندخلوهمش نهائيا للدار. المهم هنا عندي هاد ال tapis هادي، عندي هاد ال tapis هادي بيضة، درتها هنا غير باش نهرس شوية داك le gris اللي كاين taupe، هذا gris taupe. المهم غير باش نهرس هاد اللون درت هاد البيضة هادي، tapis صغيرة وصافي. المهم في نفس ال qualité ديال داك ال gris. صافي، هذه هي الدخلة ديال الصالون. بالنسبة للبنات، كاين اخطاء اللي دارت صراحه، واللي هي الصباغه ديال هاد القبص. المهم ما عجبتنيش، باقي غنبدلها ان شاء الله. وهاد décoration صراحة المعلم كان باغي يتعلم فينا واقيلا ولا ما نعرف. المهم هاد décoration دارها بواحد ما عرفتش حرق شي حاجة ولا ما نعرف، خرجت ليه داك، قال لك هذا راه décoration كنديرو في الفيلات. انا سيدي ما ديرش ليا الفيلات، انا دير ليا صباغه عادية وصافي. طلع لي الدم، ولكن ما عندنا ما نديرو، غنتسنى حتى نعاود نصلحها وصافي. مهم هاد الصباغه حتى هي. بالنسبة للقبص راه عادي جدا، هو اللي اقترح انه يصبغ لنا. صراحة كنا خاويين الدار، ملي جينا لقينا صبغها لينا بهذا العسلي هذا. المهم quand même مزيان، جا assorti مع الصالون، ما بيهش، جا assorti مع الصالون وداكشي simple. انا ما دايرة لا les spots لا حتى شي حاجه، يعني simple. بالنسبة للتريه، التريه البنات خديتها من درب عمر، لا لا لا، من القريعه، يا ربي من القريعه، لا اله الا الله، خديتها من القريعه. هادو اللي خارجين دابا ديال الشينوا راه موجودين، حدث ولا حرج. هاد الدريات هادو انت غتشوفوني كنت دايرة الروزه، ما كنتش دايرة في بالي ان صراحة الاصلاحات درتهم دابا شي تقريبا 4 سنين ونص. ما كنتش عارفه بلي هاد التريه غادي تجيني فيها ديك الدائرة هكا اللي كيكون فيها الضو داكشي، مع هذا style ها جديد. غطات ليا شوية الروزه، ولكن ما معيباش بزاف، ماشي شي حاجه. المهم في انتظار اننا نكون الا كان شي اصلاح ان شاء الله ن partager معكم. بالنسبة للتريان، نتوما كي كتشوفوا هي خدامه ب télécommande، فيها الاضواء، يعني فيها تسعود ديال البولات، حنا ركبنا غير ثلاثه، لا لا، فيها خمسه، تسعود، حنا ركبنا غير خمسه، ما ركبناش تسعود كاملين. بالنسبة فيها الضو ديالها الاصلي، الا ما شعلتيش هذاك الضو اللي في الجناب راه ما كت يعني هذا من النوع اللي كت connecta، ماشي كت connecta، كت partager معاها، يعني داكشي اللي كتخدمي به في اليوتيوب ولا في les audios اللي عندك انت في التليفون، كت partager معاها بالبلوتوث. المهم خدامه بالبلوتوث وعندها ال télécommande ديالها هي البنات، هي télécommande ديالها هي هادي. بالنسبة لهاد الساروت هذا البنات، خديتو ك décoration باش حيت ديما تالفين لينا السوارت، ديما تالفين لينا السوارت. صراحة كنا كنعانيو. ملي حطيت هاد اللعيبة هادي، خديتها من البرنوسي، من القيصريه، خديتها ب 45 درهم ولا ما 40 درهم، والله ما نكذب عليكم. المهم 45 درهم، 40 درهم، هذا هو الثمن باش خديناها. ثقيلة البنات، عرفتي راه ركبناها راه ثقيلة نيت، راه صراحة زوينة وما كتعوج ما حتى شي حاجه. كتركبي لها غير جوج فيسات هنايا، كتدخليها في الباب وها هي خدامه. المهم عندي هنايا العين، واخا ما كنحتاجهاش صراحه، لان دايرة الباب ديال الحديد انا والجاره من لهيه، ما تنحتاجوش. ودايره هاد العلاقة هنايا، ملي كتكون الشتا كنحطوا الجاكيط و les manteaux هنايا، ما تندخلهمش لداخل. صافي، انا كنقل لكم من موضوع لموضوع البنات. المهم الحاجة اللي تفكرتها غادي ن partager معكم، لان ما موجداش la vidéo نهائيا. المهم هذه هي ال télécommande البنات باش تبان لكم، هي هذه. انا غادي نلعب بالاضواء كيف ما بغيت. مثلا انا اش خليت غير دوك البولات الدخلانيين هما اللي خدامين. Alors دابا ما تقدريش ت partager معاها بالبلوتوث حتى شي حاجه. وعندها ال USB ديالها، ال USB ديالها بغيتي télécharger فيه قران، اي حاجة بغيتيها، الاناشيد وهذا، كت télécharger ها وكتخدمي بال USB. المهم انا غادي ندير عاوتاني l'étape الاخرى، هي غادي تقول لي بانني راني زعما شعلت زعما. Please connected، يعني راه عافاكم تكونيكتاو معايا بالبلوتوث. المهم هي هذه وكتلعبي بالاضواء. انا خليت غير ديالها الاصلي، طفيت البولات ديالنا، هنا طفيت عاوتاني الجنيبات اللي الوسط. انا غنشعل كلشي دابا، البولات وكلشي. انا غنعاود نطفي عاوتاني الجناب، وهنا طفيت كلشي، وهنا شعلت عاوتاني، هنا طفيت. دابا غنشعل كلشي في مرة باش يجيكم الاضاءة مزيانه. صافي هذه. صافي سمعناك اختي، سمعناك. واحد السيدة كانت معايا في الخدمه، كانت خدامه معايا، قالت لي فاش شافتها قالت لي راه صراحة هادشي راه عجب. قالت لي صافي وليت تجمعي غير مع الدريه ديالك، كاع ما تبقاي تجمعي مع الجيران. الله اكبر، طاحت ليا télécommande. Alors ما عندي ما ندير بها دابا، نعلقها في البلاصة ديالها. صافي نرجعوا للموضوع ديالنا. صافي البنات، الدريه راني قلت لكم شنو بالنسبة للثمن. خديتها من القريعه، الثمن ديالها بزز يعني شحفنا هذاك مول التريات، ولكن déjà خدينا من عنده جوجات. ها هما، ها هي الثانية ديال ال couloir اللي فيها 3. ها هما صراحة كيجيو زويونين وغزالين، وكاين ديكورات بزاف، غير انا عجبني هاد الديكور هذا simple. وكما قلت لكم انا من عشاق داكشي ديال l'artisanat، فجاتني هذا شي شوية قريبه لهذاك ال motif اللي عندي لتحت، راه غير ما باينش بالضو، راه كاين نفس هذاك l'argenté اللي تما، راه كاين في الدورة ديال البولات الفوق. مهم ونفس الشيء راه عند هذيك اللعيبة راه غطات ليا شوية الزواقه ديال الروزه، ولكن ماشي مشكل. بالنسبة للبنات هنايا راني دايرة هذا ال placard. من بعد غن partager معكم الانواع ديال العود اللي عندي في الدار. عندي ثلاثة ديال الانواع ديال العود، وغنعطيكم الامتيازات ديال كل واحد وشنو كل واحد ليش كيصبر ولا ليش ما كيصبرش. المهم بزاف ديال المعلومات غنعطيكم على العود. المهم عندي ثلاثة الانواع ولا اربعه ديال الانواع ان شاء الله باذن الله. المهم دايرة هاد البلاكار هنا، دايرة فيه معينات تما، مستفى فيه صراحه، هز ليا العجب. كانت هاد البلاصة خاويه، ما غنستغلها حتى شي حاجه، اللهم خليني ندير فيها بلاكار يجمع ليا كلشي والكتوبه ومعينات. المهم عطا الله. بالنسبة لبنات الموكيط، غادي تسولوني على الموكيط، هو اللي مغلفه به الدار. ماشي كلشي يعني، المهم الدار كلها مغلفه. المهم الموكيط عندي تقريبا شي 80% ديال الدار كلها مغلفه بالموكيط بحال هكا. المهم هذا الموكيط ما تسولونيش عليه لان الثمن ديالو يعني نقدر نقول لكم الثمن يعني تقريبا، يعني كنظن شي 400 درهم للمتر، 400 درهم للمتر، ولكن انا ال mètre carré، متر مربع زعما. المهم انا ما شريتوش لانه جا غير cadeau، جاني غير cadeau، ما شريتوش. كانت عندي ضربيه كبيرة دابا ن partager ها معكم حتى هي اللي كنت دايرة هنايا. ملي جاني هذا cadeau قلت اجي نبني عليه الصالون، نصايب عليه زعما ال décoration ديال الصالون. صافي بالنسبة خليت الطلامطه البنات هما الاخيرين اللي انا فيهم الهضره. بالنسبة لل nappe، هاد ال nappe هذا، هاد البلاستيكه هذه الفوقانيه راه خديتها من البرنوسي. غادي تشوفوا هنايا ال kit ديالي، نحيدهم لاني نسيتهم، راني قلت لكم مصوره ما رد البال حتى شي حاجه. المهم راكم عائلتي ماشي مشكل. بالنسبة لهاد البلاستيكه هذه صراحة زوينه، عجبتني، جاتني assortie، واخا ما المهم واخا normalement ال nappe بوحديتو كيجي منيضر، ولكن انت هادي هذا مطاكيه ليا ما كتخليش ال nappe يتغبر، وهذا surtout اننا كنحطوا عليه بزاف د الحوايج. هذا خديت هاد البلاستيكه ب 20 درهم من البرنوسي. بالنسبة لل nappe نوري لكم باش تشوفوا ال nappe. المهم ال nappe هو هذا، خديتهم بجوج، خديتهم assortis من القريعه. هو هذا هانتوما كي كتشوفوا، صراحة زوين، انا عجبني. وصراحة السيدة نصحتني ملي شافت الصالون في التليفون، قالت لي خدي هذا على حسابي، وفعلا انا كنشكرها من هذا المنبر، انا كنشكرها صراحة لان ذوقها صدق. قلت لكم كنستافدوا من بعضياتنا. المهم كانت غتعطيني واحد simple كان رخيص صراحه، كان غادي يجيني هو وهذا بشي 180 درهم كنظن، هو وهذا التحتاني، ولكن قالت لي راه التصبينه الاولى صافي عولي عليه ما غاديش يبقى في نفس المنظر اللي كان فيه في الاول، وعطاتني هذا. هذا شي شوية هو اللي زيد الثمن، راه غليظ البنات غليظ، وفي هذا ال motif في الجناب، وصراحة وديكورو زوين بزاف. المهم هاد l'ensemble يعني بجوجهم ما نقدرش نقول لكم واش 270 280 درهم ولا 300 درهم، ما بقيتش عاقلة بالضبط، ولكن راه كبير، حيت كاينه البنات اللي صغر من هذا، حيت انا عندي طبله كبيره، كاين اللي صغر من هذا واحد شويه، كتكون الطبلة شوية ناقصه شويه، يعني غادي تاخذوه بديك 270 280 درهم، يعني كاين اللي صغر منه، قالت لي راه ناقص في الثمن. صافي بالنسبة لهذا الشيء اللي حاطه هنايا، حاطه هنا مهم هادي غادي ديكور جابها لي راجلي من الخدمه، يعني صراحة غزال عجبتني بزاف. صراحة رطبه، هذا مخلط فيه الفارو ديال الحيوانات، يعني هذا راه pur البنات، راه بصح راه ما نقدرش نشري انا هادشي، ولكن راجلي غير جابوا لي ديكور كان عندهم في الخدمة وعطاه لي ديكور هو هذا. المهم صراحة رطيطب وزوين بزاف. المهم هاد ال vase البنات، هاد ال vase حيت البطاقة ديال الصديقة ديالي على ما نسالي. المهم هاد ال vase البنات خديته من ايكيا. كانوا دايرين promotion. انا البنات ما غاديش ناخذ من ايكيا الا ما كانش promotion، ما نقدش ناخذ هذاك الشيء لانه صراحة اثمنه اللي خيالية ما تتقبلهاش العقل. المهم هادشي لقيته رخيص على قدي خديته. هذا خديته ب 19 درهم، هذا ال vase خديته ب 19 درهم ولا 20 درهم بحال هكا، المهم 19 فاصلة واقيلا. المهم وخديت هاد الورده البنات. كنصحكم الا مشيتوا لايكيا خذوا هاد الورد، خذوا خذوه والله العظيم الا على حسابي واعر واعر زوين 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 زوين. عرفتي الريحة فيه. تخيلوا دابا انا شحال باش حليت هاد ال paquet هادي، حليتها دابا شي نقول لكم شي 6 شهور يمكن باش حليتها ولا اكثر، وباقا الريحة يا البنات. une fois كتحركيها، une fois كديري ليها بحال هكا كتعطي الريحة يا اختي في الصالون، ما نعاودش ليك صراحة ريحه زوينة. صافي هادي البنات هادي cadeau من واحد التلميذة عندنا في l'école، cadeau الله يجازيها بالخير في هذا النهار هذا هي cadeau. وبالنسبة لهذا حتى هي cadeau، هذا غير الورد يبستو ولحسو هكا décoration صافي، يعني حيت كنبغي نتفكر الوليدات وصافي. المهم صافي هذا هو ال nappe ديالي والطبله ديالي. بالنسبة لهذه انا غادي نجبد لكم paquet تشوفوها كيفاش دايرة، يعني مجموعة راه وحده جامعها، وندمت اللي ما خديتش منها بزاف البنات. الا تحت لي الفرصة ومشيت ما نكذبش عليكم غادي نكيل منها، لان صراحة كتخلي ريحه زوينة في الدار. ريحه ديال الفواكه، الريحة ديال ديك الريحة اللي كتكون في les bonbons ديال ال fraise ديال الدلاح، ما عرفتش. المهم واحد الريحة غزاله كتشهي صراحة منعشه. المهم انا غادي نجيب لكم ال paquet باش تشوفوه.